السلام عليكم بنياتي ووليداتي. راني نوريكم في الوصفات تاع الببوش. كي نغسلوه واحد 6 خطرات ولا 7، نغسلوه بالماء، من بعد نعاودو له نديرو له الملح والخل، ونعاودو له 3 خطرات مور الملح والخل، ونديرو الكوكوطه تاع الطوماطيس، زوج حبات طوماطيس، زوج حبات بصل، هيا ونعكبروا عليه ونرموه. الله اكبر الله اكبر على كل قرد، نرموه في القدرة، هيا ونديروا النوخه، نديروا les épices، النوخه والزعتر والحرور والملح وفله حمراء وقطره تاع زيت باش ما يفيضش وصاي. هذه هي الوصفة تاع الببوش، ويجي شباب تاكلوه بالصحة والستر والخير ان شاء الله بنياتي.